نعد. واحد واحد اتنين واحد اتنين تلاتة واحد اتنين تلاتة أربعة واحد اتنين تلاتة أربعة واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة سبعة واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة سبعة واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة سبعة تمانية واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة سبعة تمانية واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة سبعة تمانية تسعة واحد اتنين تلاتة ستة سبعة تمانية تسعة عشرة تسعة احنا في تسعة قلناش عشرة هنقول عشرة دلوقتي عشرة بتبقى في الجنب عشرة هي واحد اتنين واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة سبعة تمانية تسعة عشرة عشرة يبقى دول عشرة صح كده تمام عايزين بقى ايه نوصل الايه الاعداد مظبوط عايزين نعد دول وبعدين نوصل بالاعداد الصحيحة تمام ده كام بقى على رؤية الاسماء ديت هنعد واحد واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة سبعة مظبوط يبقى كده سبعة يبقى ايه نوصل بالسبعة تمام كده مظبوط يبقى دول سبعة تمام هنعد الايه الأولاد اللي تحت دول ماشي واحد اتنين تلاتة يبقى نوصل بايه بالتلاتة صح كده نوصل بالتلاتة مظبوط كده تمام وصلنا بالتلاتة ماشي اللي تحت بقى نوصل بالايه نشوف نعد دول واحد, واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة يبقى نوصل بالخمسة صح كده يبقى دول خمسة ونوصلنا بالخمسة مظبوط تمام صح ولا غلط هنعمل تمرين تاني تمرين تاني نشوف ايه هنكتب تحت الايه نعد وبعدين نكتب تحت الحاجة اللي احنا عديناها ده يبقى كام تمام هنعد فوق الجزر ده الجزر دول كام يا رؤية نعد بقى نعد نعد واحد واحد اتنين اتنين تلاتة تلاتة اربعة اربعة تمام هنكتب تحتهم ايه اربعة ماشي تمام كده هنكتب تحتهم اربعة طيب هنعد البيض بقى اللي ايه اللي تحت الفرخة دول ماشي نعد واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة سبعة تمانية يبقى نكتب تحت الفرخة دي كام هنكتب كام تمانية يبقى دي تمانية مظبوط كده يا حبيبتي تمام هنعد الايه البط ده واحد اتنين تلاتة هنكتب تحتهم ايه تلاتة تمام ادي تلاتة تمام كده الايه الورد ده نعد الورد واحد اتنين يبقى الورد كام اتنين نكتب تحته اتنين تمام كده مظبوط
وبعدين نبقى نعمل تمرين تاني.